يا نايم وحد الله، يا نايم وحد الله، يا غافي وحد الله. قوم يا ابو شفيق على سحورك، جاي امين بالعيد يزورك. ابو شفيق وحد الله. وليه امين؟ وليه امين؟ وليه ما فشرت؟ وليه ما فشرت براسك؟ اني فايق ومصحصح لك، ولاني ما بنام. روح امشي ولا روح، انا بارجيك بهالعيد فراق ما حتشوف منه. ابو شفيق، شو اشبك امبارح عم بتصرخ على امين المسحراتي بالليل؟ دخلك شو صاير بيناتكن؟ لك كل يوم بيجي تحت البيت وببلش يصرخ وعيد، يا نايم وحد الدايم، وانا بكون فايق فكرني نايم. لك مفكر حاله بالعيد حارجيه فرانك، فرانك ما حيشوف منه. ايه وليه حتى ما تعطيه عيدية؟ اصلا هو عم بيمزح معك لانك انت كل سنة ما بتعطيه من الاساس. وليش بدي لاعطيه؟ صارت شغلة المسحرات دقة قديمة. مين افضل، هو ولا المنبه؟ قل لي لشوف. هلا هيدا يلي طلع معك رح فهمك بطريقتك. دخلك يا ابو شفيق، ليش بس برمضان بتهتم بشراب السوس والتمر هندي حضرة جنابك؟ وشو خص السوس والتمر هندي بأمين هلا؟ هات لشوف. طيب جاوبني لشوف، جاوب. لأنهم مفيدين للصايم، ولو ما بيفيدوا للصايم ما كانوا أهلنا من زمان ورطونا هالعادة وصاروا مثل شيء أساسي برمضان. أيوة أنت قلتها، وهيك المسحراتي صار من رموز رمضان. أبو شفيق، المسحراتي مرتبط ارتباط وثيق بتقاليدنا الشعبية الرمضانية، لذلك ضروري نحافظ عليه ونحافظ على كل شيء بيعطي رمضان طابع مميز عن غيره من الشهور. بس هيدا أمين مش مثل خيه، الله يرحمه، خيه هيداك غير شكل كان، هيدا زلمة كان لله، أما هيدا أمين واحد كشت بنجي بموت على الليرة. أبو شفيق، ليه عم تستغيب الزلمة؟ يعني لقاء تعبه وحبس وقته بهالشغلة حرام ياخد منك ليرة وصار حبيب الليرة؟ المصاري يلي بتندفع على كل مين بيخدم الدعوة بتكون من أفضل الصدقات، بيكفي إنه الله عم بيستعمله بالطاعة. بعدين تعال أقلك قديش إله أجر بيبرم بالمنطقة والتسبيح والمناجاة على لسانه، والله شي حلو. يعني هلا أمين طلع بطل الفيلم وأنا طلعت الحرامي؟ لا ما هيك، بس عم بحكيك هيك حتى ما تستخف بالزلمة. أبو شفيق، بدك توعدني لما بيجي لعندك بده عيدية كريمه وعطيشي يسر له قلبه وقل له يدعي لك. كمان؟ ايه طبعا، بيكفي شرف وبركة انه وقت طويل من الليل بيبرم وبيقول للعالم وحده الله. بتعرف شو يعني وحده الله؟ أفضل كلمة بينطقها لسانك، كلمة التوحيد، عم بذكرك فيها. لا إله إلا الله محمد رسول الله. خلص غيرت لي نظرتي فيه. ماشي ماشي، رح أكرمه بعيدية. خلص ما تعتل هم، أخلي ضحكته لورا ديناه. بعدين شجعتني أعمل مسحراتي والله يا أبو خالد. لا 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 لا، كله إلا هي. معلش، من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. هلا هيك صارت القصة؟ شو هو يعني أفضل مني مفكر؟ أنا حابب آخذ أجر مثله كمان. يا نايم وحد الدايم، يا زايد قوم وحد الله، يا محمد بيدوم قوم وحد الله، لقوم على السحور، لقوم تسمموا، لقوم تبقطوا، لبحيتولي صوتي الله يقصف عماركم. منيح منيح يا خيي ابو خالد اللي جيت لي على المخفر، والله شرجحت يا ابو خالد، شرجحت وتبهدلت. بركي بتطهرني، لك ما بعرف مين من الجيران بلغ عني. الله يصلحك، شو بدك بهالشغلة؟ ما قلت لك أني شو بدك فيها؟ والله شغلة متعبة طلعت، برمت برمت يا ابو خالد، هلكت، انبح صوتي وتكسر رجلي وعيد للجيران، لما حدا قال لي يعطيك العافية. وبدك يقولوا لك يعطيك العافية كمان. بتعرف ليش ما قالوا لك؟ ليش بقى؟ لأنك فظ وغليظ، مسحراتي وبسبسب وبيضرب الشبابيك بالحجارة ليقوموا الناس. شو صار لك جنات؟ لك ما قصدي، طلع خلق من جارنا ابو محمد انه قال له قوم يا ابو محمد وحد الله، هو عم يشخر يشخر، لو مفكر حاله نايم بالطريق، العمى بعيونه عمى، لمرته كيف بتنام حده هيدا؟ يا ابو شفيق شو بدك بالعالم؟ الزلمه بيته ارضي وغرفته على الشارع والله يعينه، تعيب وبينام وبيشخر. بس كتير هيك. قوم قوم لنرجع على البيت، مرتك ام شفيق غليان قلب عليك. الله يخلي لي اياك يا ابو خالد، الله يخلي لي اياك، التوبه تبت لله. صدق اللي قال يلي بغير كاره بقل مقداره. منشان هيك دير بالك على امين وفرح قلبه بالعيد وكرمه. والله جربتها ولقيتها متعبة، الله يعينه، بدي اكرمه كتير بهالعيد، كتير يا ابو خالد كتير. Thank you.